السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اجيو نصايبوا هاد الطاجين هذا، كيجي رائع الخوت في هاد البرد. يا سلام، طاجين باللحم كيجي رائع الخوت. تبعوا معنا المقادير وما تنساوش like و abonner و commentaire. الطاجين غنديرو اللحم مع البصله كيف ما كتشاهدوا الخوت. غنخلطو البصله ديالنا مع اللحم، غنزيدو شوية ديال الزيت كيف ما كتلاحظوا، شوية ديال الربيع، شوية ديال العطريه مخلطه كيف ما كتشاهدوا الخوت، ملحة بزهر، وفي الاخر غادي نزيدو شوية ديال الثومه وغنسدو على الطاجين ديالنا باش يتقلى مزيان. كيف ما كتلاحظوا الطاجين جا رائع الخوت، يا سلام. بعد ما تشحال ليا الطاجين ديالي غادي نخلط كلشي كيف ما كتشاهدوا، واحد الريحة الخوت كتطلع منه، يا سلام راه ما يمكنش. تحياتي لكم الخوت، تبعوا معنا الوصفة في هاد البرد هذا راه يصلح. من بعد الخوت غادي نزيدو المطيشه من تحت، طريفات ديال المطيشه من تحت، وغنزيدو الجلبانه حتى هي ما ننساوهاش، حتى هي كتجي مع اللحم رائعة، كتجي زوينة وبنينه. وغادي نزيدو البطاطا من الفوق كيف ما كتشاهدوا الخوت. الطاجين راه جا رائع الخوت، هذا هو الطاجين ديالنا. غادي نزيدو ليه شوية ديال المطيشه من الفوق كيف ما كتشاهدوا. وشوية ديال الربيع، شوية ديال الملحة، وشوية ديال العطريه حتى هي من الفوق، ونسدو على الطاجين ديالنا الخوت يطيب على حقو وطريقو شوية عليه، نقصت عليه العافية يطيب شوية عليه الخوت. بقى لينا دابا غير نسدو عليه ونخليوه يطيب 45 دقيقة. بعد ما طاب الخوت هذا هو الشكل ديال الطاجين ديالنا بعد ما طاب مزيان على حقو وطريقو. نقصت عليه العافية مهيله، كيطيب بشوية عليه. نتمنى تجربوا الفيديو الخوت وتجربوا الوصفة. تحياتي لكم في فيديو جديد ان شاء الله، احبكم الخوت.